السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في امان الله. مرحبا بكم في القناة ديالي ديال عبد الصفراوي. اليوم غنتكلموا على ثلاثة ديال الحوايج وقعوا في كاس افريقيا. غادي نهضروا على صاحبنا هذا اللي بال في ال terrain، وغادي نهضروا على هاد جوج لعيبيه اللي داروا اخلاق لا تمثل المنتخب الجزائري. مازال كنقولها، لا تمثل المنتخب الجزائري. انا بغيت نطرح سؤال قبل ما نبدا، غنطرح سؤال للشعب الجزائري: واش هاد الناس كيمثلوكم؟ ما تدخلوش العاطفة في هادشي، ولكن جاوبوني بالمنطق. واش هاد الناس كيمثلوكم؟ بالرغم انهم جوج ديال الاشخاص او ثلاثة الاشخاص، ولكن عارف بان الشعب الجزائري ماشي هو هذا اللي شفناه في هذا الفيديو هذا. ما عنديش نهضر، ما عنديش نهضر. انا رايح نقول تحتي، راني رايح نطلقها تحتي هنا. يبداو يشموا ريحة السياجة في الستاد، فاهم؟ انا رايح ندير pipi، ما قدرتش، راني stressé. عرفت خرجت، خرجت. كيف ما شفتوا الاخوان، هذا الشاب هذا من الجزائر جا باش يتفرج في المنتخب الجزائري في كاس افريقيا في المغرب، ولكن بين على الانحطاط ديالو والمستوى الدنيء ديالو هو انه دار واحد الفعل وكيتباهى به، وعطى واحد السبب اللي ما عند امه حتى منطق. قال لك حكا ما حكا، انا تزيرت وما قديتش نمشي للطواليت ولا ما هادي. علاش اخويا؟ الطواليت كاينه، كلشي كاين، الحمد لله، ال terrain مجهز باحسن التجهيزات اللي ممكن تخيلها بدماغك، ولكن لانك دماغك موسخ، اول حاجة فكرتي فيها اجي نوسخ لهم هاد ال terrain. وشنو راه عندي متابعين من الجزائر، اجي نبين لهم باللي راني انا في وسط المغرب وها شنو درت. ولكن انت جبتيها في راسك، ها البوليس قبطوا عليك، يصيفطوك لبلادك، يعني ما غتكملش الفراجه مع الجزائر اللي كنشوفوها بانها غادية مزيان وممكن توصل للنصف النهاية وممكن كاع توصل للنهاية، ولكن انت حرمتي راسك من المشاهدة. دابا سير دير الفيديوهات علينا لا في الجزائر، خذ راحتك دابا، خذ تما هضر كيما بغيتي، غير باش تعرف هذا راه المغرب. راه الا درتي شي حاجة ماشي هي هذيك غتهز لبلادك، راه ما كاينش داك اللعبة ديال راه غندير اللي درت وما كاينش اللي يهضر معايا. بالنسبة للكونغوليين او ذاك المناضل، لانه هو كيعبر على واحد الحادثة كانت وقعت شحال هادي في عهد الاستعمار. الرئيس او اول رئيس افريقي كونغولي اللي كان كيحارب من اجل الحرية، جيتي انت وبغيتي تستهزئ به، درتيها بذاك الطريقة، درتي له نفس الحركة ورجعتي نعستي، زعما سير تنعس، الاعتذار من صيام الرجال. اما ذاك اللاعب بوجناح ولا بونجاح ولا شنو سميتو، واحد الحركة دار صراحة حركة اللي هو شوفوا كي داير. بسو مزيان في الكلمات اللي كيقول فمو، ما تعرفوا شنو كيطلب، ما تعرفوا شنو كيقصد، ما تعرفوا كيهضر علينا هنا، بمعنى انه كيهضر علينا هنايا لانه زعما راه هنا غادي بلا ما نقولها حيت راه واضحة شنو وقع. اخلاق رفيعة، اخلاق في مستوى عند هذا السيد. دابا هذا لاعب محترف وكيمثل شعب، كيمثل المنتخب، كيمثل القوة الضاربة الجزائر. وغنعاود نطرح سؤال: واش هذا السيد هذا كيمثلكم؟ ايوا الاخوان، قبل ما نختم هذا الفيديو بغيت الكاف دير شي حركة، حيت الكاف الا ما دارش شي حركة غادي نعرفوا بانه الكاف ديما ضد المغرب. ونفكركم بان كاس افريقيا اللي فات وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي ما عقلاتش عليه الكاف وعاقبته. واش هادشي غنشوفوه في هاد الكاس ولا لا؟ ننتظروا الايام، نتسناو نشوفوا واش كاين شي عقوبات ولا لا. تهلاو الاخوان، كنتمناو انكم تبارطاجيو هاد الفيديو وتجمموا معنا، وفضلا وليس امرا تابوناو، ديروا داك abonner، بركوا عليها. تهلاو.